رجعت لكم بفيديو جديد. هالمرة أول مرة بنساويه على القناة. بدنا نعمل السكراب بالصابوني اللي داخله صابون. هيدا السكراب بيعطي نعومة كتير حلوة للبشرة. بنقدر نستعمله كل يوم، بيعطي ترطيب، بيروح نشفان وجفاف الإيدين. فيكم تستعملوه على الجسم، يعني بدل ما تحطوا شاور جيل على الليفه بتحطوا هيدا السكراب على الليفه وبتليفوا جسمكم كلياته. ملمسه كتير حلو وكأنكم عم تعملوا يعني عم تليفوا جسمكم بالشاور جيل بس داخله صابون. ومثل العادة قبل ما بلش، إذا عم تشوفوني لأول مرة بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير تيوصلكم كل شي جديد. وهلأ خلينا نبلش. تنعمل السكراب بالصابوني او انا بسميه كوتون كاندي سكراب لانه بيجي ملون، فيكم تعملوه اي لون. نحن بحاجه لسكر، بحاجه كمان لشامبو او شاور جيل. مفضل الشاور جيل لانه بيرغي كتير، بس انا ما عندي اللون الابيض، كلهم ملونين فاستعملت شامبو كمان بيمشي حاله. هيدا لونه ابيض وتقدر لون السكراب اللون اللي انا بدي اياه. بدي كمان زيت شجرة الشاي العادي كمادة حافظة. بدي كمان زيت مرطب اللي بيرطب يعني الجلد. لحط زيت الورد، لحط ألوان أخضر وأزرق، هدول ملونات طعام رح نعمل 2 نحن. وبدي حط زيت العطري اللي هو البابل. اوكي يلا. هلا أول شي بدي اخد 8 ملاعق سكر. هدول 8 ملاعق سكر. بدي احط عليهم ملعقة وحدة شامبو او شاور جيل، ونحن لما نخلط ببين معنا بعدين اذا بنعوز اكتر. هاي ملعقة كبيرة. وهلا بدنا نبلش نخلطهم. هذا السكراب نوعه كتير حلو عن جد. اذا بلشتوا انتو تعملوه وتجربوه على حالكم ما رح توقفوا. يعني هيدا انا بحطه على المغسلة حدي، وكل ما بدي صوبن او غسل ايدي بستعمله. وبستعمله كتير كمان للجسم لانه بيعطي ترطيب كتير حلو. بنفس الوقت بكون عم ليف الجسم عادي يعني مثل ما شفتوا. هو فعلا مثل البونبون هيك، مثل الكاندي. في منهم بكوريا بيستعملوها، هيدي العجينة الكورية بسموها، كتير حلوة. ليكوا كيف تعميل مثل الكوتون كاندي مزبوط يعني. ما رح نحط اكتر، اكيد استعملنا 8 ملاعق سكر كبار على ملعقة كبيرة شاور جيل او شامبو. شفتوا كيف صار؟ كتير حلو. هلا بدنا نحط الزيت. بدي احط زيت شجرة الشاي. بدي احط 5 نقط. اكيد بدنا نحركه كتير منيح ليتجانس كل شي مع بعضه. زيت شجرة الشاي كتير حلو، ريحته حلوة، وهيدا بنستعمله كمان كمادة حافظة بتمنع التعفن للمنتج. ولحط كمان، جيب ملعقة، لحط كمان ملعقة من زيت الورد العادي. هيدا فيكن تحطوا انتو زيت اللوز او زيت الكوكونات، جوز الهند،
اي نوع زيت انتو بيناسب لكم بشرتكم. هلا بدي ضيف له الملون، ملون الطعام، بدي احط لون الاخضر. هيدا ملون طعام بستعمله انا للمنتجات اللي بعملها. حنضيف نقطة نقطة اول شي، بعدين بنرجع بنشوف. ما تكتروا ملون طعام ابدا. شوفوا لونه شو حلو، اخضر فاتح، لانه اذا كترته اكيد بده يطبع على الجسم، فنقطة صغيرة بس، ما بصير شي للجلد. في احط نقطة صغيرة بعد انا كمان. وفيكن انتو تستعملوا المايكا. المايكا اكيد بيكون احلى، بس انا حابه اجرب الوان غير المايكا. ليكو كيف صار، تتخيلوا قد ايه حلو، مثل العجينه الكوريه هو ذاته. هيدا خيو يعني، عرفتوا. وبدي احط كمان الزيت العطري اللي هو البابل. شي 6 نقط. اجا عبودي. هاي عبودي. Hi. كيفك؟ Me. الحمد لله. Are you in the video? Are you recording? ايه مامي عم صور. Okay. Rania, look. اوكي هيك بكون صار جاهز عنا. اوكي وهلا صار وقت نسكبه بالمرطبين. فرجيكم اياه بس كيف طالع، كيف الملمس بيكون. كتير حلو ملمسه. هلا بدنا نحطه بالمرطبين. خلينا نجرب بس هيدي قبل، اذا لقيناها صعبه نرجع بنحط بالملعقه. شكلها صعبه حتكون. اوكي هيدا ما لازم عن جد ينشال من المغسله او من الشاور عندكم، لانه منتج كتير حلو. تصوروا سكراب صابون. هلا رح نظبطه ونفرجيكم اياه بالشكل النهائي. وهيدا شكله النهائي، كتير طلع حلو. حطيت له شوي جليترز، كتير مهضوم طلع. هلا بدنا نعمل اللون الثاني. رح ارجع احط 8 ملاعق سكر. اوكي فيكم تعملوا انتم الكميه اقل، فيكم تحطوا 4 ملاعق سكر على نص ملعقه شاور جل او شامبو. اوكي انا حطيت 8 ملاعق، يعني بحاجه لملعقه كبيره من شامبو. هو الشاور جل، انا عم احط شامبو هلا. بدي اكيد اخلطهم لجيب بس الخفاقه. هيدي المقادير. بليز ما تحطوا اكتر، لانه ما بيطلع مثل الكوتون كاندي، يعني ما بيطلع هيك يعني بصير بتعرفوا هيك بمغط،
كتير حلو. هيدا اللي قصدي عنه انا. شفتوا؟ كتير حلو. بدنا نحط له اكيد اول شي الزيت. بدي احط زيت شجرة الشاي 5 نقط. بدي احط كمان زيت اللوز ملعقة وحدة. هالمرة استعملنا زيت اللوز العادي ملعقة وحدة. مثل ما قلت لكم فيكم تحطوا اي زيت انتو بيناسب بشرتكم. ملعقة كبيرة. وبدي اخلطهم اكيد. هيدا ترطيب، تقشير، تنظيف، شو بدكم يعني. هيدا المنتج اول مرة بنساويه على القناة. في كتير سألوني ناس عن عجينة العجينة الكورية. هيدا مثل عجينة الكورية مثل ما شايفين. هن الكوريين بتعرفوا بحطوهم هيك بايدهم، بلشوا بيعملوا ايدهم هيك. فانا عم فرجيكم كيف بيكون الملمس. اوكي بدي احط له هلا اللون الازرق نقطة. كمان اكيد ما نكتر ابدا. مثل ما شفتوا طلع هيك اللون ازرق كتير فاتح. هلا فيي انا زيد شوي بس اكيد مش كتير. ليكوا الكارثة شو صار. يلا خليني اخلطهم برجع بغير الكفوف بعدين. لونه كتير حلو. يلا هلا برجع لكم. اوكي هلا بدي احط له الزيت العطري. رح احط الاوشن لانه بيلبق للون الازرق. ريحة الاوشن كتير حلوة. قد ما بدكم انتو بتحطوا. انا حطيت تقريبا 10 نقط لانه كتير بحبها هالريحة كمان. وبحسها هيك صبيانية اكتر. عرفتوا؟ بس حلوة كتير. هلا بدنا نسكبه بالمرتبة. المرتبين اكيد معقم. يلا هلا بخلص وبرجع لكم. وهيدا اللون الازرق كمان حطيت له جليتر ازرق. صار عنا لونين الاخضر والازرق. اكيد فيكم تعملون انتم بكل الالوان. منظرهم كتير بيطلع حلو. وهلا صار وقت التجربه انه جرب لكم اياه. هيدا المنتج لما تحطوه بالمرتبين وبدكم تستعملوه ممنوع مي تفوت عليه للمرتبين. يعني لما بدكم تستعملوه قبل ما تحطوا مي على ايديكم بده يكون عندكم اي شيء يعني تقدروا تشيلوا المنتج من المرتبين. خشبه او ملعقه صغيره او اي شيء بدكم تشيلوا. لحظه ثاني ميلي هيك. اكيد انا حاطته حد المي بس ما لازم يكون. نحط على ايدينا. اول شيء بدنا نعمل التقشير
للايدين قبل ما نحط المي. اوكي، بترجعوا ببلشوا تحطوا شوي مي، اكيد على المغسله انتم بتكونوا. هيدا مثل كيف بدي اقول لكم، يعني مثل صابون، كانكم عم تصوبنوا ايديكم انتم، بس عم تقشروها بنفس الوقت، عم تقشروا الجلد الميت بنفس الوقت. بشوفوا شو حلو بالشاور جيل، يعني تعملوه كشاور جيل، بيعطي ترطيب للبشرة وللجسم بشكل مش طبيعي، كتير حلو. مثل ما شفتوا أكيد اللون الأخضر ما طبع على الجلد لأنه حطيت كمية كتير قليلة. وبعد ما نخلص أكيد بده يكون في ترطيب للإيدين، أي كريم أي لوشن. وشوفوا النتيجة بعد أول استعمال، بتشوفوا إيديكم حرير صاروا. وهيدا الشكل النهائي لسكراب الصابوني أو عجينة الكورية مثل ما بيقولوا لها كمان، مشهورة كتير بكوريا. هيدا بنستعمله إذا بدكم كل يوم أو مرتين بالأسبوع. يفضل بالشتاء لأنه نحن هلا بفصل الشتاء إنه نستعمله كل يوم، مشان الإيدين بتعرفوا إنه كتير بيصيروا جافين وهيك. ونستعمل بعد منه الكريم، لوشن أو كريم يعني. وهيك بكون خلص الفيديو لليوم. إذا حبيتوا الشغل بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.